السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا مزيانين بصحه جيده. اليوم ان شاء الله غادي نخدم معكم ضريس ديال الفراشه، يجي على هذا الشكل. البنات غادي نخدم معكم واحد الهرم برامه. راه عندي مبرومه على 3 ديال الشعرات، الابره رقم 5. يعني غادي نبدي بحال اللي غادي نبدي من جديد. ها هي الحبكه الاولى، ها هي الغرزه الاولى، هي الغرزه الثانيه. غادي نرجع فيها بحال اللي غادي نكون الضريس، وهي بالخدمه ديال الراندا. يعني كونت غرزه، غادي ندير الخيط الدائري الفوق، نرجع فيها بهذه الطريقه، نرجع نضرب في الثوب. دابا غادي نزيد غرزه، غادي ندير الخيط الدائري لتحت وندخل الابره هنايا ونزيد واحد الغريزه. تحاولي تبيني هاد الغرزه باش من تولي تجيك ساهله الخدمه. بهذه الطريقه غادي نجي لهاد العوينه، ندخل الابره، الخيط راه دائري الفوق، وندخلو في وسط الخيط الدائري اللي عندي لتحت، ونخد نرجعو الفوق، نجي لهاد العوينه، هاد الغريزه، ندخل الابره ونخرجها في وسط الخيط الدائري اللي عندي الفوق. شوفوا البنات، هذيك الغرزه اللي زدناها غادي نجيو نضربو فيها، الخيط راه عندي الفوق، وندخل الابره في وسط الخيط. دابا نرجع نضرب في الثوب ونرجع عاوتاني ندير غرزه اخرى، شوفوا الخيط الدائري لتحت، وندخل الابره ونزيد واحد الغريزه. دائما نبينوها باش نوليو نضربو فيها. غادي نضرب الغرزه الثانيه ونرجع نضرب الغرزه الثالثه. دابا تكونني الضريس ديال 3. الخيط الدائري الفوق نكون هابطه، ندخل في الغرزه الاولى نخدمها، نولي نخدم الغرزه الثانيه، نولي نخدم الغرزه الثالثه، نرجع دابا نضرب في الثوب نفس الطريقه. غادي تزيد واحد الغريزه، الخيط الدائري لتحت، تحاولي تبينيها، نخدم الغرزه الثانيه والغرزه الثالثه، ونضرب هنايا. دابا غادي نرجع ندير الخيط الدائري الفوق، نرجع في الغرزه الاولى نخدم بهذه الطريقه، نخدم الغرزه الثانيه، الثالثه، الرابعه. هاد الهرم خص تكون عندي 5 ديال منايا لهاد الهبطه، 5 ديال الغرازي. دابا غادي نرجع نضرب في الثوب ونزيد غرزه اخرى، ونرجع عاوداني نخدم الغرزه الثانيه، الغرزه الثالثه، الغرزه الرابعه، الخامسه. دابا كونت 5 ديال الغرازي هنا، 1 2 3 1 2 3 4 5. وهنا عاودنا هي الغرزه الاولى، الغرزه الثانيه، الثالثه، الرابعه، هاي الخامسه. في كنت كنبين العوينه، هاني غادي نضرب فيها. هذا هو الهرم ديالي. دابا باش نفرق بين الهرم والهرم نخدم 4 ديال 5 ديال الحبكات. 1 2 3 4 5. هاد الخامسه نولي نرجع نخدم فيها غرزه، الخيط الدائري الفوق. غادي نخدم معكم هرم اخر باش تفهموا مزيان. هاني خدمت الغرزه الاولى،
هاني رجعت فيها الخيط الدائري الفوق، نضرب في الثوب ونرجع نزيد واحد الغريزه هنايا، حاول تبينيها، ونرجع نضرب في هاد العوينه الغرزه ونشكل ضريس ديال جوج، نرجع خيط دائري الفوق، نرجع في هاد الغرزه الاولى، نحاول ندخل الابره هنا باش نوقف هاد العوينه الغريزه. هاني خدمت الغرزه الثانيه، دابا غادي نرجع في الثوب، نضرب في الثوب ونزيد غرزه اخرى، ونرجع نخدم الغرزه الثانيه والغرزه الثالثه. دابا ندير الخيط الدائري الفوق، نرجع نضرب في الغرزه الاولى، دابا بحال اللي خدمت ضريس ديال 3 شنو هي بالغرزه ديال الراندا، هي الثالثه، نرجع نضرب في الثوب ونزيد غرزه اخرى، ونخدم الغرزه الثانيه والغرزه الثالثه والغرزه الرابعه، نرجع فيها من نكون هابطه ندير الخيط الدائري الفوق، ندخل الابره في الغرزه الاولى ونحاول نرجع فيها بهذه الطريقه، ونخدم الغرز نهبط بهم بربعه بهم، دابا غادي نخدم، غادي نزيد غرزه الخامسه، شفتوا، 1 2 3 4 5. شفتوا، نرجع الخيط الفوق، نجي لهاد الغرزه الاخيره، ندخل الابره ونرجع الخيط لعندي، ونخدم عاوتاني الغرزه الثانيه الثالثه الرابعه الخامسه. باش كنفرقوا بين الهرم بالهرم كنفرقوا بها ب5 ديال الحبكات. كمل لي الخيط ندخلو هنايا. شوفوا البنات، دابا غادي ناخذ ها هو الهرم ديالي كيجي على هذا الشكل، هنا 5 ديال الغرزات وهنا 5 ديال الغرزات. دابا غادي ناخذ خيط الصابره ديالي، عندي اللون في الكحل. شفتوا، دابا من كملت هاد الفرشه الاولى تسالى لي الخيط هنايا، من الاحسن خصو يتسالى لكم الخيط هنايا باش تجي الخدمه نقيه. شوفوا البنات، باش غادي نبدي بحال درك غادي عاد نبدي من جديد، وفي نفس الوقت غادي نخدم على هذا الخيط ونوريكم كيفاش تقطعوه. غادي ندخل الابره في راس ديال الهرم، نثبتو في الخيط في العوينه، غادي نجي نخدم الغرزه الاولى بهذه الطريقه، ونخدم الغرزه الثانيه، واحد نخدم وانا نجبد هذا الخيط اللي كمل لي، وهي الثالثه الغرزه الثالثه والغرزه الرابعه. هنايا غادي نقطع الخيط، نرجع دائما نفس الطريقه اللي وريتكم قبل، رجعي الخيط الفوق مرون وتخدمي الغرزه اللي موراها، تحاولي تثبتي بهذه الطريقه وتقطعي من الخلف ديال الضريس. شوفوا البنات، دابا غادي نجي فين بدينا الهرم الاخر في البدايه ديالو في الحبكه، باش بدينا الهرم غادي ندير الخيط الدائري الفوق، ندخل الابره في هذيك الحبكه الاخيره،
فاش بدينا الهرم ونبديو بهذه الطريقه نبنيو الخيوطه ديالنا. ها هو الخيط الاول، ونجي الغرزه اللي فوقها ندير خيط دائري لتحت وندخل الابره بهذه الطريقه. هذا الخيط الثاني، ودابا ندير الخيط الفوق ونرجع عاوتاني في الغرزه اللي فوق منها منايا. ما تزيري ما ترخ فيها بزاف. دابا غادي نرجع الخيط لتحت ونخدم في هذه الغرزه اللي من الفوق، ونرجع عاوتاني لهنايا الخيط الدائري الفوق وندير غرزه هنا. شفتوا؟ عاوتاني نرجع ندير الخيط الدائري لتحت. ملي نكون باغي نمشي بهذه الطريقه ندير الخيط الدائري لتحت ونرجعو للفوق وندير عاوتاني غرزه هنايا، ونرجع عاوتاني لهاد الغريزه. الخيط عندي دائري الفوق لتحت وندخل الابره ونخرجو في وسط الخيط الدائري اللي راه عندي. شفتوا البنات؟ هذه دابا الغرزه ما قبل الاخيره. غندير الخيط الدائري الفوق. دابا تكونوا لنا 9 ديال الخيوط. هنا 2 4 6 8. هذا التاسع. من غادي نرجع هنايا غادي يولي 10 ديال الخيوط. شفتوا البنات؟ حاولوا ما تزيروش بزاف وما ترخفوش بزاف. شفتوا البنات؟ هزوا هاد الخيوط. دابا غادي نهزهم قدامكم. نتمنى يكون هذا الشيء واضح. يبقى تبقى لنا حبكه واحده 2 3. غادي نضرب في الوسط ديالها، يعني غادي نخلي حبكه هنا وحبكه هنايا. غادي ندخل الابره في وسطها. الخيط راه عندي الفوق ونجي بهذه الطريقه ونكون غريزه. نحاولوا نزيروا واحد شويه ماشي بزاف، نحاولوا نقادو بيدينا ونجي الراس ديال الهرم. ها هو هنايا من الغرزه فوق، يعني قدام الحبيك الاخير، هذاك هو الراس ديال الهرم. ندير الخيط دائري لتحت ونكون خيط اخر. دابا غادي نهز 2 خيوط. دابا غادي ندير فيها الحبيك. انا هنا درت 11 الحبكه، حتى هنا خصني ندير 11 الحبكه. يلا نحسبوا: 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. الخيط راه عندي دائري لتحت وندخل في وسط الابره 11. شفتوا البنات؟ دابا غادي نجي في نفس الغرزه اللي درت فيها هاد، في نفس الحبكه اللي درت فيها هاد الغرزه، وندير خيط دائري ونكون غرزه اخرى. نخلي نفس الزيره نجي قد. شفتوا البنات؟ دابا نرجع لهاد الراس الهرم اللي عندي هنايا، الخيط الدائري الفوق، ندخل الابره في وسط العوينه ديال الراس ديال الهرم، وندخل الابره ونخرجها في وسط الخيط الدائري اللي راه عندي الفوق. شفتوا البنات؟ ونجي لهاد الغرزه اللي عندي في الوسط بين هاد الغرزه وهاد الغرزه، ندخل الابره، الخيط عندي دائري لتحت، ندير بهاد الطريقه. شفتوا؟ ونهز 2 ديال الخيطان وندير حبكه وحده ونرجع بين هاد الغرازي وندير ضريس اللويله اللي بها 3 ديال اللويات ونرجع فيه ونحاول نوقف هاد الضريس بالابره. دابا خدمت هنايا حبكه وحده. غادي نحسب: هذه الثانيه، هذه الثالثه، 4 5 6 7 8 9 10 11. نرجع في راس الهرم
ندير الخيط الدائري الفوق وندير فيه غرزة. دابا غادي نبدل معاكم، نبدل الخيط، نعاود معاكم فراشة اخرى باش تفهموا اكثر. والبنات تبعوا معايا الفيديو من الاول حتى التالي، راكم تستافدوا شحال من حاجه، كيفاش تقطعي الخيط، كيفاش شفتوا. دابا غادي ندخل الابره في راس الهرم. الخيط هذا اللي كمل لي غادي نخدم فوق منه، نخدم هاد الغرازي اللي عندي، نجي هابطه بهم، 1 2 3 4 5. علاش البنات انا ما كنقطعش الخيط هنايا؟ الا قطعته هنا غادي يبانوا هذوك الشعيرات من الفوق، مجرد انها تصبوا الجلابه كيبقاو يبانوا. انا كنرجعو، لا بالنسبه للضريس لا بالنسبه للراند، نرجعو الرول ونخدم الغرزه اللي موراه ونقطع الخيط. نرجع معكم نجي لهاد الاخر، يعني الحبكه باش بدينا الهرم موالي، نبدي فيه نبني ديال نكون الخيوطه ديالي ونجي في الغرزه اللي موراه الخيط الدائري لتحت. نكون غاديه لهاد الجهه الخيط الدائري لتحت، ونكون عاوتاني هابطه الخيط الدائري الفوق. نرجع عاوتاني الغرزه اللي موراها نكون الخيوطه ديالي، ونرجع عاوتاني الخيط الدائري الفوق، نجي لهاد الغرزه. حاولوا ما تزيروش الخيوطه بزاف باش كيعطي واحد المنظر زوين. شفتوا بهاد الطريقه. دابا كونت 6 ديال الخيوطه، هذا السابع وهذا الثامن. ونرجع نضيف الغرزه ما قبل الغرزه الاخيره اللي عندي في راس الهرم. شفتوا بهذه الطريقه. ندير الخيط الدائري الفوق ونزيد الخيوطه هنايا باش يبانوا لنا الغرازي. شفتوا بين هاد الغرزه وهاد الغرزه كاينه غرزه ولا نقولوا حبكه، وندخل الابره ونخرجها في وسط الخيط الدائري. شفتوا ها هي تكون لنا غرزه، ما تزيروش بزاف. ونجي الراس ديال الهرم وندخل الابره، الخيط راه عندي دائري لتحت. شفتوا دابا غادي نهز 2 خيوطه ونبدي ندير فيها الحبيك. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. يلا نبين. نرجع في نفس هذيك الحبكه ندير لنا الغرزه. شفتوا الخيط الدائري الفوق، ندير غرزه بهذه الطريقه، ونرجع نضرب في راس الهرم الخيط الدائري الفوق. هذا نتمنى يكون هادشي واضح. ونخرجها في وسط الخيط الدائري. شفتوا ونجي لهاد الغرزه ونرجع ندير الخيط الدائري لتحت ونكون الخيط الثاني. شفتوا البنات نهزو هاد 2 خيوطه، ندير حبكه وحده ونرجع بين هاد الغرازي وندير ضريس فيه 3 ديال الدورات. ونرجع ندير الخيط الدائري الفوق بحال اللي نخدم الضريس، ونحاول نوقفو بالابره. شفتوا ونرجع في هذوك الخيوطه بجوج. دابا درت حبكه وحده، غادي ندير الثانيه الثالثه الرابعه الخامسه 6
7 8 9 10 11. ونرجع نديرو غلزة في راس الهرم باش ميتلوالش الحبيك، ونزير ونولي نخدم، نجي هابطة بهاد الطريقة ونخدم الفراشة ديالي. نتمنى البنات يكون الشرح ديالي واضح، ولا عجبكم الفيديو اللي ما مشتركش معايا يحاول يشترك معايا في القناة، واحد اللايك، واحد التعليق زوين، وشكرا.